شع نور لح من بين البطاح، من ديار الخير من مكة لاح، وانجلى السعد على أم القرى حين جاء المصطفى زين الملاح. قد صفى الكون بأنوار الهدى، وانجلى الليل وقد زال الردى، حين وافق الدنيا له مرحبا يا نور عيني مرحبا، مرحبا يا نور عيني مرحبا. شع نور لح من بين البطاح، من ديار الخير من مكة لاح، وانجلى السعد على أم القرى حين جاء. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير عليكم. اليوم جيت نشارك معكم العشاء نتاعي اللي درته. راكم تشوفوا هنا جبت هنا ندير الحريره، جبت الخضرة نتاعي، جبت الكيكوطه نقطعها تقطاع عشوائي. هاني يا البنات déjà راني درت معكم الحريره كما راكم تشوفوا، ونبدا نقطع هذيك البطاطا ونزيد نقطع الطوماطيشه، وكاين شوية معدنوس وهذاك مكان. كما انا هنا زروديه ماهيش عندي، mais ماشي مشكلة، راني درت معكم الخضرة. ونبدا نقليها ونديرها شوية ملح، زعفران، عكري. نبدا نقطعها كيما هاد الشحم يا البنات. انا الشحم كنت دايرت له مع القزبر والثوم، وقطعهم ونديهم هكا كرابيع، وخليته هنا مرقت الحريره نتاعي وخليتها حتى غلات، عاد نبلع كيكوطه نتاعي. ونمشي ندير معكم المطلوع اللي déjà راني مطلعته في القناة. راكم تشوفوا درت هنا الفرينة، درت مغرف صغيرة تاع السانوج، مغرف صغيرة تاع حبه حلاوة، الخميره الخبز راكم تشوفوا درت مغرف ونص صغيرة ومغرف صغيرة نتاع ملح. وانا هنا يا البنات درت هنا العسل، هذا déjà راني طلعته معكم في القناة، راكم تشوفوا ما تسكر ما خسر لي ما والو. راكم تشوفوا من بعد ما درت هنا الماء، لميتها بالماء دافي، ودوك هنا نبدا نضرب في العجينة تاعي ونخليها ترتاح. ومن بعد ما ضربتها وخليتها ارتاحت وقرصتها ب la chapelure، راني هنا جيت نطيبها معكم. راكم تشوفوا هذاك السر تاع هذيك التحميره، العسل هو اللي يخليها السر تاع التحميره. راكم تشوفوا ما بغيتش ندير معكم بالتفصيل، هذا روتين خفيف بغيت نشاركها معكم وان شاء الله يعجبكم. شوفوا ما شاء الله هذا هو الخبز. شوفوا يا البنات، شوفوا كي يجي تبارك الله خاوي، ما فيه البابا، ما يجي معجل داخل ما والو، يجي خاوي ويجي روعه، خفيف هشيش ما شاء الله. ونروحوا يا البنات نحلوا كيكوطه تاعنا من بعد ما غلات لينا وطابت لينا، طاب كل شيء، الخضرة طابت، اللحم طاب. نجي هنا نفرق الحريره، نفرق الخضرة على الروا، نخبط الكسكاس تاعي باش الروا يهود لي والخضره تصفى لي مليح. ونجيب ال hachoir ونحط فيه الخضرة كما راكم تشوفوا. وان شاء الله يعجبكم روتيني المتواضع من قلب المطبخ نتاعي. ونكمل معكم الحريره، ونجيب les épices، الثوم، القزبر، الرند، العيد الشيباني، طوماطيش القوطي. وهنا راكم تشوفوا جبت هنا تشيشه، راكم تشوفوا هنا التشيشه هذه تاع الحريره حنا اللي نديروها. راني وضحت لكم الصورة وقدمت لكم تشوفوا. ودرك ندي انا العبار اللي نستحقها ونديرها في غرفيه ونشللها بالماء، نشللها هاي. من بعد ما شللتها راكم تشوفوا نديرها في الحريره تاعي، وهذه هي légumes. ونقلع légumes ملاهي في ال hachoir، نديرها في الحريره ونخليها تعقد مليح، ونروح نوجدوا واحد السوفلي يا البنات ما شاء الله. ونروحوا للمقادير. نجيب كاس حليب دافي كما شفتوا، ومغرف كبيرة نتاع سكر، ومغرف كبيرة نتاع خميره الخبز، نخلطهم مليح ونخليها على جهة يختمر. من بعد ما اختمرت درت ليها هنا blanc d'œuf، واحدة تاع blanc d'œuf، وربع كاس زيت، ونص خميره نتاع الكاطو، ونص مغرف صغيرة نتاع ملح. ونبدا نحرك ب la fouet. ودرت شوية زعتره باش نسم العجينة تاعي، ونبدا نخلط كل شيء، ونجيب الغربال والفرينه ونبدا نغربل في الفرينة تاعي ونغربل ونبدا نلمد العجينة. نبدا ب le fouet نخلط نشوف القوام اللي نحتاجه. لمت العجينة ووجدت الحشو وبديت نقطع في العجينة، وكملت مع السوفلي ودهنتهم الفوق بال jaune d'œuf ودرت لهم شوية سانوج كما راكم تشوفوا. ما بغيتش ندير معكم كل التفاصيل. شوفوا ما شاء الله راهم اختمروا، خليتهم من بعد ما درت لهم ال jaune d'œuf خليتهم 5 دقائق ودخلتهم للكوشه. شوفوا ما شاء الله كي تحمروا الله يبارك، جاو روعه يا البنات. وراني déjà حطيت معكم الوصفة نتاع السوفلي، روحوا في القناة تلقاوها بكل تفاصيل تاعها بكل اسرار تاعها كما راكم تشوفوا. نحل معكم الحبة وتشوفوا الهشاوه اللي فيها والخفيفه ريشه ما شاء الله. وما بقى لي غير نقول لكم البنات تهلاو في روحكم يا الفحلات، وما تنسوش حباباتي تكملوا الفيديو للاخير باش تشوفوا كل تفاصيل روتيني المتواضع معاكم.